قناة الأسرة للمعلومات أكيد هتستفاد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحب إخواني وأحبابي في قناة الأسرة للتعليم والمعلومات. والنهاردة هنتعلم عمل صيانة للعدد اليدوية الكهربائية. عندنا الشنيور بيطلع شرز جامد، زائد انه بيعلق بيقف. يعني هو بيطلع شرار جامد وبيعلق وبيقف، فده كده غالبا هيكون شربون. زي ما انتوا شفتوا كده أحبابي، اللي بيعمل شرز جامد. هو كده كمان يعني عشان أنا مش بخرم في حاجة ومعلوش ضغط، فالشرز يعني مش باين. لما اجي بخرم بيعمل ايه شرز جامد. فده ليه؟ ان الشربون نتاكل. وهنشوف برضك نعمل له صيانه، هنعمل له نشيل الشحم القديم لانه بقاله فتره ما تشحمش، فهنفكه ونعمل له الشحم بتاعه. طبعا هنفك كل المسامير اللي هنا دي. مرحبا أعزائي المشاهدين، ورجعنا تاني. دلوقتي طبعا هنفك الشنيور والمسامير منه. طبعا الشنيور ده بيتفك لأول مرة، فهيبقى صعب شوية في فك. طبعا زي ما قلت لكم، احنا كنت بلاحظ لما اجي بشتغل بالشنيور كان بيطلع شارز جامد، وزائد انه بيعلق. طبعا كل واحد بيبقى حاسس بالعدة بتاعته. يعني انا اول ما لقيت بشتغل بيه كده والشارز طلع جامد، وزائد ما الشنيور عليه يقف يعلق. يعلق يعني يعمل ايه؟ ما يكون شغال عليه يقف مرة واحدة ويرجع يشتغل تاني. فانا كده فهمت على طول ان الشربون بتاعه عايز يتغير، او الشربون اتاكل. لان انتوا عارفين الشربون ده ليه عمر افتراضي مع الاحتكاك المبينة، فبيتاكل ومن كل فترة طبعا بيتغير يعني حسب استخدامك. فانا طبعا يعني ما شاء الله الشنيور بقاله فترة عندي، دخل يمكن في 5 سنين اهو ما شاء الله. يعني دي اول مرة يتفك. فطبعا الشنيور عايز يعني ايه، ابتدى ايه يقول لي انا عايز بقى الشربون او الفحامات. طبعا في الدول العربية بيسموها فحامات. فاحنا هنشوف مع بعض نفك الشنيور. وانا زي ما قلت لكم دي اول مره بيتفك فيها. طبعا بخرج راس الشنيور كلها الاول. طبعا حسب الموديل بتاع الشنيور، في ممكن انك انت تخرج الراس اللي هي المعدن ديت، وبعد كده بتفك قلب الشنيور زي ما انتم شايفين كده. دي اهي الموبينة اللي هي فيها راكبة المروحة. طبعا الشكل المبينة بالملفات بتاعتها بتختلف. هي المبينة بتبقى واحد، لكن الملفات ممكن تختلف من جهاز لجهاز. طبعا الفحامات او الشربون بيبقوا من على الطرف، من واحد من فوق وواحد من تحت، تبقى واحدة يمين واحدة شمال. اهو زي ما انتوا شايفين، دي اللي انا بشاور عليها دلوقتي بالمفك، دي هتبقى الفحامات او الشربون.
طبعا هي بتبقى الشربون او الفحامات بتبقى ليها بيت من نحاس كده بتبقى داخله فيه، وبسوسته او زنبلك بيبقى ماسك الفحامات من ورا. طبعا لازم في نقطه مهمه جدا يا احبابي، لازم تكون فاصل طبعا الكهرباء. اوعى تعمل حاجه زي كده وانت موصل الكهرباء، خلي بالك تحذير جدا. اوعى تعمل حاجه زي كده وانت موصل الكهرباء وكون ناسي وحاطط الكهرباء. طبعا بفك اللي هو البيت النحاس اللي بيركب فيه الشربون. وشاهدوا يا احبابي ازاي بقى هنفك الفحامات او الشربون ونغيره ونركب اللي هو جديد. لاحظوا معايا كويس وشاهدوا الفيديو كويس يا اخواني. ده البيت النحاس اللي انا بقول لكم عليه. هنفك الترميلة ديت. الترميلة دي طبعا ممكن تشدها بايدك او بزرادية. طبعا عشان هي زي ما بقول لكم الشنيور اول مرة يتفك فتلاقيها تقيلة، فانت حاول تسيسها كده وتطلع الترميلة ديت. بس خلي بالك عشان ما تتقطمش منك. اهي ادي فكناها. طبعا زي ما بقول لكم كل جهاز وليه الستايل بتاعه وكده. الشربون طبعا من ورا المفروض فيه سوسته، الحديد سوسته، لكن عشان الشنيور ده قديم شويه فاللي موجود فيه ماسك من ورا زنبلك، اللي هو الحديد المعدن اللي بيبقى ملفوف زي اللي في المتر القياس، بتلاقيه بيتشد بزنبلك. فدي نفس الحكايه فيها زنبلك من ورا، مش اللي هي الشربون ابو سوسته. طبعا بحاول اسلك السلك بتاع الفحامات او الشربون، بحاول اطلعه من اللي هو بقى من قلب النحاس اللي هو البيت النحاس اللي بتبيت فيه. زي ما انتوا شايفين اهو يا احبابي، الشربون خلاص اتاكل خالص. طبعا ده بيجي كبير يعني قد نص الصباع كده، وبيبقى شغال. لكن بصوا ده بقاله بقى طب فترة ما تفكش، فبصوا خلاص بقى بيشرس جامد. وطالما لقيت الشنيور او الجهاز بتاعك بيشرس جامد من ورا، تعرف ان الشربون ده اتاكل. والسلك النحاس ده اللي هو الروابط في الشربون او الفحامات بقى بيلمس في المبينة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا تاني يا شباب، ورحت طبعا ادور على نفس الشربون دوت، فما كنتش لاقي زيه خالص. فجبت حاجة شبيهة ليه، لانك انت لو نزلت السوق وما لقيتش حاجة زي اللي انت عايزها، ممكن تجيب حاجة شبيهة ليه، عامة مش هيأثر. طبعا هو ده الشربون او الفحامات زي ما بيسموه في الدول العربية.
طبعا انا جبت حاجة شبيهة ليه، بس يعني دي القديمة اتخن ودي رفيعة، لكن العرض واحد، نفس العرض. وعامة هنجرب وهنشوف مع بعض. نقفل كده بس يا شباب عشان الكهرباء، ونخلي بالنا. بسم الله الرحمن الرحيم. كده تمام. ممكن توصل الترميلة دي وممكن ما توصلهاش، طالما جربنا واشتغلت ممكن ما نوصلهاش.
سوسته بس معلقه نغطيها شويه، اللي هي بتزق الشربون على المبينه. هنغير اليمة التانية برضك.